Come state amici? La nostra deliziosa ricetta italiana di oggi è il pollo alla parmigiana, chicken parmigiana. Seguimi. نجيب صدر تاع دجاج، نحي منه les suprêmes ونقطع كل نص على زوج. الشريحة هنا ديروهم شوية خشان، ما ترقوهمش. نعطيهم ضربات ب l'attendrisseur de viande، المارطو تاع الكوزينه، باش شوية نفكك الانسجه. نتبل الفرينة بالملح والفلفل الكحل، نجيب البيض ونتبله بالثوم والحبق. انا هنا درت الحبق الناشف، نتوما اذا عندكم الطري خير وخير. حطيت الثوم والحبق مع البيض باش يطلقوا بنتهم مليح مليح. ودرك نفوتو la chapelure اللي غادي نزيد لها البارميزون. نتوما اذا ما لقيتوش تقدروا تعوضوا باي نوع تاع فرماج تصيبوه. انا اليوم درت لكم la recette على الاصول وكما قال الكتاب باش نمد لكم la recette originale. فوت الدجاج في الفرينه، البيض و la chapelure ونحطه في الفريجيدير. ودرك نفوت la sauce tomate اللي لونسيتها بزيت زيتون، الطوماطيس نتاع القابسه، الثوم، ونقلي كلشي مع بعضاه بلا ما نحرق الثوم bien sûr. نتبل بالملح، الفلفل الكحل، البابريكا والحبق الناشف، ونمرق تقليه بالطوماطيس المقشره والمطحونه. نزيد رشه سكر باش نكسر الحموضيه تاع الطوماطيس ونبلع عليها ونخليها طيب على نار متوسطه. نحط الدجاج ينقلع على نار قليله، ونجيب اللينغويني من غاريدو ونحطه يطيب في الماء مالح مده 10 دقائق. كي نشوف بلي الدجاج طاب نحيه من الزيت. la sauce نتاعي طابت وتجمرت. نجيب الموتزاريلا ونقطعها شرايح ونفوت للمونتاج نتاع ال pollo parmigiana نتاعنا. نحط la sauce tomate فوق كل طرف دجاج pané، نرش عليه رشه خفيفة نتاع ال parmesan parce que قاطع، ونستف شرايح الموتزاريلا فوق كل tranche، ونكمل برشه نتاع الحبق. وهنايا كان vraiment ماذا بيا نستعمل الحبق طري من البديه حتى la fin تاع la recette، mais ما لقيتش على يدي. نتوما اذا لقيتوه بداو به la recette نتاعكم من البديه حتى التالي. ندخل سني للكوشه باش الموتزاريلا تذوب وتتكسل. ندهن اللينغويني تاوعي من بعد ما طابوا بزيت زيتون. شوفوا لي شحال الجودة نتاعهم عالية. وغير دوب الموتزاريلا نخرج سني من ال four ونرش رشه معدنوس ولا حبق كيما قلت لكم باش نكاسي شوية في الالوان، ونقدمهم مع لينغويني و mamma mia che bel piatto molto delizioso. Alla prossima!